السلام عليكم، اهلا وسهلا في قناتكم سنو اتي بنهار جديد وفيديو جديد كندير لكم ان شاء الله نبان لكم فلوغات. مرحبا بكم كاملين. اش غنقول لكم اليوم؟ مشيت لو كلير وبصراحه كانوا دايرين بزاف تاع لي برومو دوك لي غرو لو مي كيكونوا دو اشتي ان غراتوي هذوك سيتي ان تري انتريسون وقلت ندير لكم ان روتور دو كورس في القناه حيت بزاف تاع البنات كانوا سولوني على الاثمنه وهادشي باش غنقص شويه من التلفازه. جا تو بو بيس ان تي بو لا تيلي سيتو بلي اوكي وصافي. قلت غنوريكم اشنا هو خديت، علما انني ماشي قضيه تاع الشهر، يعني غير داكشي اللي كنكمل به لو ستوك، يعني بحال لا ليسيف. هاد لا ليسيف كناخذ انايا كنغير الصراحه بالنسبه لا ليسيف. هاد الخطره خديت سوبر كرو الصراحه سا سون ترو بون. كانوا دايرين ليهم لي دو اشتي لو تروازيام اي اوفير. دوكو خلصتهم بثلاثه، خلصتهم 21 اورو اي كالك، وشاك بوتاي فيها 60 لافاج، يعني ثلاثه غيديروا ليا 180 لافاج الا كان حسابي صحيح. هي هذيك 180 لافاج، وكيمكن لكم تشريوهم متنوعين. مثلا خديت انايا هذيك بوغا، خديت هذا غولاكسون ديال الجابان ولا الجابون. بصراحه كيعجبني انا لي فلور، تو سكي فلورال كيعجبني بزاف، اي اون بليس سي روز. وخديت هذا بيان سور ديال انفوتون ديال الماروك، فيه الريحه شويه اورينتال الا قدرنا نقولوا. لي 3 جو لي بايي 21 اورو. وخديت هادو اللي بصراحه اول مره غادي نجربهم، تاع مسيو بروبر كيصلاحوا لا سال دو بان وكيصلاحوا حتى لا كويزين. خديت واحد فريش وخديت واحد سيترون، علما انني بصراحه ما عنديش بزاف مع السيترون، انا ننظفو به. قال لك فيه واحد لو برودوي ماشي مزيان لا ريسبيراسيون ماشي بحال هكا. هذا كان ان اشتي ان غراتوي. نو كار tu vas passer. OK. كان ان اشتي ان غراتوي et je l'ai payé 1,89 €. 1 euro. Non, 1,98 €. 1,98 €. واحد اشتي واحد غراتوي. خديت الحليب، كانوا دايرين الحليب صراحه حتى الحليب موالفه ناخذ من عند ليدل على حساب انا لي بروبو. خديت هذا تاع لو كلير ان اشتي لو دوزيام ا مواتي بري. خديت هادو الصراحه حيت يجوا عندي ضياف السبت، دوكو كناخذهم. مي سينون ملي كنكونوا غير في الدار حنا بوحدنا ما كنشريهمش. كانوا دو اشتي ان غراتوي. خديت لا لازان الصراحه ما كانش اون برومو. خديت هاد لي اوريو مره هكا كينفقوا الصراحه بالنسبه للدراري. وخديت هاد لولو ديال اكسسوار دو سال دو بان، حيت كما قلت لكم غنعاود لا سال دو بان، وان شاء الله غادي نصور لكم وغادي نوريكم اشنا هو خديت معاها. خديت دو سكر بودر الصراحه دادي زوين. بعد مرات ملي كنشريو داك ايكو بلس ولا كنشريو غير لا مارك العاديه كديروا لو سكر كيجيكم بحال ما كيحليش الحاجه. هاد دادي كيعجبني انا. كناخذو اون بودر ان اشتي دو اشتي لو troisième est gratuit. Fais attention mon carte est en train de bouger là. ولدي واقف ورا الكاميرا كيديرها. وهادو تا هما دو اشتي لو troisième est gratuit. خديت كراميل نوازيت، خديت اولي اي خديت كاكاوات كراميل. هاي هرست هاد سا جي بري. مره كيعجبني ناخذ دي بات اللي يكونوا ان تي بو ماشي بحال داكشي اللي كان فوالا فورم كومون. Forme carotte. Ça c'est une forme carotte. ولدي قال لك forme carotte. Mais bon, c'est un peu bizarre. ما عمري ما جربت هاد لو ستيل كم سا، وكيعجبني ملي ندير دي غراتان ou quelque chose comme ça. C'est bien de changer. Du coup خديت لي باريلا 500 غرام. Je les ai payés 1,45 €. واخا باريلا شويه ديال الثمن ولكن المذاق ديالها زوين. هاد لي نيوكي غير ولدي اللي كيعجبو لي خديت غير هكا. بعد مرات سا ديبان. C'est des gnocchis à poêler. خديت du fromage râpé de acheter le troisième est gratuit. Vraiment هاد لا سمين زوينه داروها في لو كلير. و لو سكر en poudre كيما قلت لكم كيعجبني دادي كيجيني مزيان. خديت دو بور دومي سيلف صراحه بريزيدون، واخا دايره شويه الثمن، دايره 4 € et quelques. ما عقلتش 4,27 €. 4,27 €. Et t'as raison, 4,27 €. ولدي حاضي معايا الأثمنة 4,27 €. خديت non, Quoi? du sucre vanille. Je voulais prendre la levure. أنا عندي ما عنديش لا ليفور وصيفط وزديت هادي. دوكو خديت هاد لي صوص الصراحة ما فاش كناخذهم، ولكن نو يون با. خديت نابوليتان بروفونسال اي
اوليف بازيليك. هادو بصراحه ملي كنبغيو نبدلو هكا في لي بات كيعجبني ناخذ شي حاجه من غير ديك لا صوص طوماط اللي كنصاوبها. بصراحه كنصاوبها بوحدي، ولكن هكا سا ديبان ملي كنبغيو نديرو هكا دي بات ديفيرون. خديت دو فرomage بلون كيعجبني بور لو ماتان ولا كوم ديسير. خديت لو لايت بور موا اي لو نورمال بور توت لا فامي. خديت دي زونيون سيتي 2 كيلو 79 centimes, vraiment c'était pas cher du tout. Et خديت la crème, j'adore هذه Elivir ou j'adore président quoi, la rouge là. Je me rappelle pas du nom, mais en tout cas هذه زوينة. C'est comme la crème fraîche mais dans. Oui voilà, donc comme ça en longue conservation. ان acheté le deuxième à moitié prix et vraiment هادو لا دات ديالهم باش مزيانه كتبقى شحال يعني حتى انا نسيتهم ماشي مشكل. هنايا حتى لو 25 4 et on est combien? On est le 5. On est le 5 oui, on est le 5 février. خديت هاد لي وينغز باسكو ولدي كيعجبو، بصراحه انا ما كيعجبونيش مي سا ديبان بعد المرات كيخرجوا من المدرسه. نو جيم با انا كاع الجناوح ما كيعجبونيش. دوكو منين كيكونوا هكا زربانين ولا كتكون مثلا ما كايناش لا كونتين هادو كندخلهم لو فور افيك دي بات افيك دي تروك كوم سا فوالا. خديت دي زابيري كوب حتى هما سيتي ا موان 30 sur la carte Leclerc. خديت بروكولي حيت باغا ندير واحد الوصفه تاع الوك وخاصني فيها البروكولي اللي كيعجبني. Ah ça on fait wok. Ouais, on va faire wok. Et l'huile Cano 2 acheté, le troisième est gratuit. Vraiment je trouve que c'est bien parce que moi بحال مثلا بالنسبه للناس الزيت حاجه كنستعملوها دائما، لا ليسيف حاجه كنستعملوها دائما، لو لي حتى هو كنستعملو دائما، يعني كيكونوا لي برومو كنحاول انني ناخذهم. لو تو جي بايي J'ai payé 79,58 centimes وعندي في لاكارت زاديه بزاف تاع لي بوين في لاكارت وعطاوني شحال وعطاوني 2,44 باش انني نقدر نستخدمها ابارتير دو دومان في كاع المغازان اور لي كادو بارفومري agence de voyage. Mais bon je vais pas utiliser 2 euros pour agence de voyage. المهم هادشي هنايا كندرت الاكسيون ولكن بالزربه حيت كما قلت لكم باغا نعاود لا سال دو بان. وخديت منها غنوريكم غير بالزربه حيت باقا غنعاود نصور لكم ان شاء الله. خديت هاد الطابي اللي عجبني، كنت باغا الغوز كلير ولكن ما لقيتش الصراحه، وعجبني هاد لو تروك كوم سا دير بحال هكا ورطيطبه، وهي سي ان غري تري كلير. J'ai pris des trucs banals, هاد لي كريون بيك زوينين بصراحه كيكتبوا مزيان، و دي ستيلو بيك ولدي. و جي بري هادو غير باش نجربها حيت صراحه خديت وحدين اخرين، خديت غير الصغيره فيها. هاد لي سيرفييت لي كوم سا سي با ترو شير، سي 2 اورو جو بونس، وفيهم هاد لي فرونش كوم سا من اكسيون هادشي. وخديت من اكسيون هاد لا بتيت فلور، هي الصراحه الفي صافي ما عرفتش كنت وقفت لكم تقطعت لي الكاميرا وقلت لكم هادو سون دي روز اللي هما يا روز كلير روز كلير. بغيت نحطها غير في لا سال دو بان سي اون بلاستيك، وهنايا دايرين ليها بحال زعما راه فيها الطراب تاع بصح غير تاع بلاني، وهكا سي جولي باش تعطي واحد اللمسه تاع الحياه بالنسبه لنا لا سال دو بان. اشنو ثاني خديت من اكسيون غير بالدغيا حيت الصراحه هو حدا لو كلير. خديت هاد لي تي ديالهم كيعجبوني بصراحه، واول مره غادي نجرب هذا بلو جانجومبر. انا من عشاق جانجومبر، وبعد المرات كنصاوب تي تاع لو جانجومبر غير في الدار، كندير غير لو تي فير وكندير معاه فري جانجومبر يعني داك لو فري والحامض كنشربو في ليه الصراحه سي ان ديتوكس. ولكن قلت نجرب هذا ديالهم سا كوت 1 اورو. كنت جربت تاع لا كاموميل اللي عجبني بزاف و سي 1 اورو. وخديت هاد لي غون خديت الاس ولكن كان عليا ناخذ الام صراحه انا يديا شويه طوالين، ملي كنعرفوا كنبداو نديروا الميناج تو سا من الاحسن اننا ناخذوا يعني نستخدموا لي غون باش ما نديروش في الوليداتنا. عندي الصراحه رقاقين خديت هادو سا كوت با ترو شير، سا كوت 47 سنتيم. هذا سا كوت 1 اورو، سا كوت وقيلا 8 اورو. هاد التابي لا فلور سا كوت 2 اورو، لي كرايون 2 اورو، le stylo 1 euro,
ايه هادو لي نوي دائما كيف ما قلت لكم كناخذهم ضروري الوليدات مره هكا كيعجبوهم. سا كوت 1 اورو اوسي بور لا برومو. صافي بهذا غتكون نهايه الفيديو، ولكن قلت دابا ندير لكم تكون نهايه الفيديو. نتمنى انني فتكم في هاد لي برومو، حيت بزاف تاع الناس كيقول لي كديري لي كورس وهذا. علما هادو ماشي لي كورس تاع اللي غناكلهم تقريبا لو موا كامل، يعني لا فيوند انا كناخذها من لا بوشري كيف ما قلت لكم. لي ليغوم كانوا باقين عندي، حيت بعض المرات كنمشي لو مارشي، وملي ما كنمشيش لو مارشي كناخذهم من ليدل اغلبيه الاوقات. صافي هادشي اللي كيبقى لي، يعني غير داكشي ديال لونتروتيان كناخذو منين كيكون الصوت كيجيني احسن وافضل وافضل وافضل. فوالا نخلي لكم راحه البال، نقول لكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. ما تنساوش تكليكيو على لايك الا باقيين ما كليكيتوش عليه، وما تنساوهاش، وما تنساوش الاشتراك الا كنتو اول مره تطيحوا في الفيديو. نخلي لكم راحه البال ونقول لكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. الله يعاونكم.